يا ربنا أنت ملك السماوات والأرض، لا شيئا في الكون يخرج عن سلطانك، وفي هواء القدس يعلو ذكرك، فكل حجر وجدار يشهد بعظمتك. يا الله، على أرض فلسطين تتنزل أنوار رحمتك، وحتى دماء الشهداء تفوح بطيب ذكرك. آهات المظلومين ترتقي إلى عرشك، وأنت السميع العليم بكل خفي وجلي. يا ربنا الأطفال الذين يخفون خوفهم فابتسامات صغيرة أنت توقد في عيونهم نور الأمل، وتمنح أمهاتهم صبرا كجبال، وتزرع في صدور شبابهم شجاعة لا تزول. يا الله، أنت تعز من تشاء وتذل من تشاء، وتجعل من ظلمات القهر فجرا يشرق بالعدل. وفي شوارع فلسطين ستجري رياح السلام بإذنك، وعلى قدسنا سيعود لواء الأمان يرفرف بفضلك. يا عظيم يا كريم نضرع إليك، ارحم أهل فلسطين، وألف بين قلوبهم، واسكن ديارهم أمنا، وأذهب عنهم جور الظالم. ذكرك حياة وأمرك حق، وبيدك تقليب الليل والنهار. فرزق فلسطين فجر الحرية، واجمع شمل أمتي على الهدى. الله أكبر، جلالك عظيم، وقدرتك لا تقهر، وبك نستعين وعليك